مرحبا بك مثلا اسماء زفلاون مرحبا يسون نزات مرحبا تسنات مرحبا يسون تديان بوسك تنديت بوسكات مثلا نغال اين اقداش قلنا له سيرتي مي تقت اول سنه جا فوق قداش مس تبونا قارو ونبات مرتنا طاسي دينان يعني تبونا هاني يخدمني طوايا جينيرال مزمار دينار اين انا برناجينا قداش نجي الساتيت وكسعنا يعني لا ريبيتاسيون وقلها انا دي قلنا دي تموتنا قمتي وتموتنا قرنطاس يعني غادي اللي كيدوك لي مذنقي باش هذه بريباري هذا فواكيات فرنا ديال الحنكه هذه كي هذا فواكي فرنا ديال الحن صلاه ديال 2019 وكي ضاق في المقران ودافو الوقت كي كتقان كرا هضرا اشوث المعنى لي شونجمون ياكينا لي زاتاك كي خدمك ماستبون وكذو كذا نكويدس مقال يمدو كان صديق انزيك زرا حداد نصرا بوشوار بوكذا كل لان ذا جماعه وكذا وكذا تبون ايميلان دي كذا كذا كنباذ المسلان اشو قدران ثورا اش ميفدنك اشو لا استراتيجيه كينسن وكي تمسات بوسكات مثلا نهضر اثمسات كوك ذكرى انفقونا كرا اما غنسن وقلنا استراتيجيه الفرحه مقارنه مثلا ألف ظاهر بوسكي مثلا سعد بخاري ذمذان ذا قداش دي الساتيت سي تي سي وزوا سي سعد بخاري زوف لك والسلام عليكم. عليكم السلام مسؤول في الله كنزلو كذوك اللي غادي تولينا كذا ميرا زلو كذا تشكل كذا ولتاكي مرحبا سكاسي سهر تنمير ثم قرات مثل هذا كذا مثلا كثر شيء اللي مانفر بوليتيكا كي الناس تبون لوك ذا الحكومه درا الصح سعان النيه ثورة باش هذا اللي كيدينا كل وقت يعني تقليقا زيك يعني وقت سعان بالك انه ريبيتاسيون الهاره قمتي وتمورت انا غام كيتقانو قلت توجور سي ديبلي كوراج ني نزيك مازال تكمل قولدني هاد راه الا وسير متورا بالك هذه لي ان شونجمون تيدت واه كيشينا وين وكنا كاين شي مخلق كيهضر كنصحوا تصاوب من راه هنا كاين شي قرب واحد يعرف شي عفور بي يثورا انويغوغين ديال الجزائر ديال خوكي كيشي تحت تفات الشاشه كاش تحت تفات باش كني نبدل الامور كارزنا نبغيو كلي واكي ما لا نبغى صافي وكان كيحكم لي قاعد تفكر شي تحق وسير ما تفكر باش كني الشعب كي نقول كلي الكوبري داكي معنا ودنا خدمه راه اجديد سوق قديم اذا كنزر بلي كتبوناكي وانتي ديال يوال بروميير مينيستر دو سيستم بوتفريقه دو سيستم عسكري تيسناس تبوناكي لا الولي لا الوزير لا الغلاف محسوب يتكاولت انت ديال السيستم اهات يساعيو كاين زبر يعني الحاجات تاعها مكار يعني ولا قرب العدد ديال كلشي دابا كان تبونا كي ذهب يبغى يتمشي يقسم ليش كذا ما كيزمر عندي ناس من بلاد الوالد يوزو هكا يزر مدن يزر لعبه دونك سا سون اكتيف الوكي يتشبه شات معنا كيشينا وين الزمان الناس بشوار تدعس مقرص نكون لحد مزيد اش يخدم لو طالب ومازال اش يخدم تبون الحكومه كي يديروا 62 اغبلسكان ام كيقيم ديال الحكومه تيطو يازوك سيرد بصح سي ساعه مثلا ساعه سمحي كان يعني بالك هو كاينين ثورة الجزائريين كليا ان تبونا وايض ثورة اليوم هذه تحسب ماشي كان سنيه نصنع ماشي كان الباسي اين يخدم زيك بصح شوك غادي يخدم لي زاكسيون سنتورا بالك كاين يخدم ثورة كهنه بالك سي البرومي ام ديبارتمون الديني في مليار ناكي يروحون بلا الفايده مام مشكلت ولا شي خدماني مقال لي كومبانيا كي المام الى ريكوبيري لي تيران داغريكونيك في كاس اللال يمدنا كي بالك البيستون استكلخت بالك لي زاكسيون كي طاشي دينا زمالا ناس كان كريدي وسن في كل وقت بالك ادي سفا الحاجه الى هني تمرتك اش دنا قولك كيسرا اذا شي ولا ناقد زواد قولنا دنون بغارا نشير مشي تاع مورتاكي انا بغارا غنفرح تاع مورتاكي مي وإذا قال غنشوف بلي تبوناكي إلي ان إليمون دو سيستيم هكا خاطي دونك الوكيل هذا بروبليم وتفكينا راه يون بوزم
ودينا هي ونقيمة على الطابلة أنا خدمت une conférence nationale عندها الحكومة ذي قيمة لوبوزيسيون أنا ولا نقدر في مورتاكينا ماشي اللي خاطر هنا إلا كان ضرب لي كان كيبغى انا خدمت يخدم تغزالي وكتربان ترى يخدم الزدوع يخدم السينما يعرض الكل يتقاول وسند الكل مسلين الكل ما عنديش خدمت ولاش باش كنداول وقتني خاطر نارني نغلبوا ديال الا قد دفنا مكا ايون كروشين انو تردي لامي كم كاسعدين ناس تسواتني دونك تما ساكي الواقي لا غبان وكنا نتسامل على البروبليم الواقي وكنا نتسامل على يرنا الثوره والديفانا شو تبغى ما تخدم تقولي ثوره وإلا قرأنا الشركة وكاردو الثوره كاكي أكنا الدين كان ثاني نتقدسيون بوا ولا غادي نقرا ذاكي أنا كيما إلا قرا تكتينك إلا قرا نوالي وتناقل وتنميز ونوالي ما داوين فايت مورتاكي الشعب باكي ما نسوى نفا باقا راك وحدك وين ديك زمن تصطاد شي سحف. ساشا أمك زمان القراية أشد القراية كيف في لي جونجمون ياكي أنا طاسي دي قارنا أنا بالك فانا اللي كيدن كرا يمدان إغلان ديرونجينا كاسوتو سانا كيدن غير ريبيتاسيون كلان قمتي أن تولي حداد بوشوارب يعني هضره أشو المعنى لي شونجمون ياكي كشام كنت أشو القراية نك في الأمور ياكي شونجمون كاين شي كرا شونجمون خاطر لما لا زعما نخدم من داكي باش كنا غاسلونا دينا خاطر اسمان ولي لا جوستيس نتقاد اسمان ولا جوستيس نتقاد في الديباسمون ديال في الترافيك كي انا ولي كان كاش ندير الحبس ولي يبون تموت النيجار ديال الحبس السنه ديال شونجمون ماذا واقي ديما غنيت روضي هنا زعما كان كي القروس قبيل الخيار وجيرفان ادخل من حاجه كي باش زعما غا نخدم مي راهي لما ils ont toujours leur fortune ils ont toujours outrepassé القانون بوين دائما انا كني ونكون الصحراء لاني صحيتني دونك واقي اخدم لك غير تساعد ماشي باش كنا السدهون دعنا نخدم وقال عطيك داكي ماشي فينا الخليفه اخذ من واخذ من النظام هكا ساعه كانت علاش ولا كي قال يحرش عندك دافو سكلان يحرشنا يعني امور قد السيفن كوم كاطاس بالك كاطاس لي كلون قلان اشو تاقي لا روسي تاقي ساكن شي تكون سكواس عشان الحكومه تناغد مع الناس الحكومه كيقيم في 60 دولار ساكي حكمنا دا هكا الور دونك تناغنا راه الكذب ما فوض على صور ديال الناس ومشى غتشن ديم تمشامل امشى كيمدون ديم تمشامل هكا خلاقي كل سكرم بنا ديالسن اكدينا ثلاث سنين لي كلون خدمك وناس باش كاتي تشكال يعني تكيسن دافونس هذا ذاك لي كلون الكذب لا لي كلون شي كومونتير معليش ديكيليبر طري ستابل على الشاقي ونزور لا مرسن ولا الا مش متسريوني فاديال كموايا لا مرسن نشري دونك دون لور زانتير دين فانسن وكالاكي باش نحكم باش كنساعدين الجزائر في الله سنان كيخدمن دونك لا لوت دي كلون الكذب قيمن دينا سي 60 دولار ساكي لا كونفرنس كي ميكسا ولا مستبون هناك كونفرنس باش اللي يحضروا كيف انا قلت ماك لا دوك لا سوسيتي سيفيل باش ورينا مكزمارنا سوف تموت ناسي تعرف تاكي ناسي لا كريزاكي بصح خمتين الشرط هناك نقيم ذا نقديلين ذي البرلمان ذي السينا اش هذا المبادره كاين على هادشي انا ما فاتيسا هذه ترافيك اللي جيليكسيون البرلمان هكا دي ترافيك اللي جيليكسيون دونك قال كاين شنو قاعدان دونك تو راه نخدم البوليتيك شنو قال قاعدان الوغ كني انا ندير ريف عدان 80% جزائريين انا وبلا ندير البرلمان الا اللي فلان الا اللي راندي دونك دو كناكي ترافيك اللي جيليكسيون ايش هو يستعدان شو راه كل تصدر دعم اللي بدنيا ذوي ذاك تيسمون درن انا نديو انا 80 سنه تيبان شي كان الجدوى تمغرا هذا وين الوقت باش كنشيني مثلا محسوب الخيالة كي زعما مثلا تبدل يعني باش كان تساعدين لا فيتاس راني ورنظام خاطر الا قاسم بالميزان فتساعدين هذا هو اللي كان ساعدين خاطر ما خمنتاكي زعما نقدر بوتفليقه كي نقدر ندير دواكي دونك راه لي كونديسيون هذه خدمه ديالوج بوليتيك اللي يكون تمتاكي سي لي كونديسيون وين ديك زعما تستطيع سحب اسك تمثال تاكيز مثلا تفرق كثار
يكفر نجيت مجلا نزغادي جات فرنجي قعدان فرقت غير بوغادي فانا دي روحنا دي فوتين بوغادي وينا دي روحنا دي شركه فرنا جيت ورا لوك لا كونفيرونس كي كيف نكرا كان نروح ما الا ستان ديالوغ سيريو اوني برا نحضر ويضنا نيك يا با كيستيون ونحضر رادي تمثل تمتقي خاطر سيدي كونفيرونس سو تالا المعنى وتسوي تالا القريه مورت كتشيني هضرات ورا ذي غن هذه اللي السبان ايضا باش فرقا غير يكفر نجيت ما قلنا انا لوبوزيسيون كوني الحكومه كي قرايه رينا في مغارن واش لم اكيدس الور نضرب لك واش ميدي ذا عمر يخدم الحاجه سميينس دائما صورتينا بونا سيداني تمطوطيسا تشغل المغازل بتاعك سيدا دير ربح الور هو كناكي مخرج من الحاجه ودي تخدمنا ودي نفعنا ذا شو تخرج بيت ما سما ديال اسنفاق الور كل ذولا ديني افهم ونفهم انا فوق ما نساوي انا لي كونديسيون بور ديالوغ اللي تمور تاكي بور ديالوغ بوليتيك بور بوزي لي كونديسيون الور خدمت كان واحد ونفح ما تساوي الماضي كلي من فاسون كيف تاكي دون ديمور زران كطلق اسمها طلق اسنفاق يعطيك الصحة سي سعد ان شاء الله في كربيله هنا كانت مرتنا على 7 ربي ان شاء الله الشهر يمشوا مثلا مير ديمقراطيك مثلا سعد بوخاري وكذا مدان ذا قداج الساتيت سي تيزي وزو سلفرحام قريت مثلا لا داغ انو كاوي السينك مثلا بالعاد بالهول وكي ذا مسلا ضايون دبانو كيف نحمس سي تيزي وزو سي بالعاد زوفلاك السلام عليكم انا بغيت نطلع عندنا منون مساء الخير في الاول ويا غادي توابين غادي تكلم مساء الخير فيك سي بالعيد يعطيك الصحة تنمير تمقرات مثل هذوك الناس تمزول كان مثلا نزرعها مس حمس فوق روس مس مقري نادي يعني إنك نكوني نسعى النية باش هذا الحكومة كمالا سفاند النية قلاقا مالا سفاند افريدي الهان زمالة نعاون قلنا ذاكي باش نعاون انا بذاكي هضره لي ايشوك خدموا كل سنه كيتبون بار اكزومبل القوانين كاين مساله اللي في الدناي لي زانولي وكذا كي ميفكالي تينا اغريكول نوالا شو دي قارا انا شو خدم ميال لي كومباني كاين حداد نوالا شو دينا في مليار نكي روح هناك بلا المعنى هضره لي اين خدمه كان متسوره ك الامور هذه جن حامس الزمار اتفد النيه نس زمار اتقرب ارونا بدا تعاون دي غوفري ذاكي يعطيك الصحة نكوني الحاجة هي ماشي اللي زعما نقدم هو شو خطر نكوني ما إلا بنبدو حضرا نشوف بلي هي الكاتريام موندا سيد عبد العزيز بوتفليقة دونك ما إلا إنوا غادي يخدم ماشي الحاجة ديالنا يخدمون عامين قبل أن يكون الكاتريام مونداينس تراوينا يوالينا هذه المو البريزيدون جديد ديالين البروغرام جديد ديالين تاكي سيتي سويت الحكومة سيتي سويت الحكومة توكي عدال باش تقدروا خرج الطريق غير أين تواخذ من كاتورا تما الإتفيل زينين هان نقول لهم ندير السلامة وين نهان نقول لهم تبون لا تعين ربي شغالية مي ولا يعني يشوفوا الحاجة يشوفوها لما غادي يسيو ولا الديالوغ في الحاجة انديقاي في السوسيال نتموت نكون ماشي نكون الديالوغ ديال كلش ادو غال ان شاء الله في العدد غال ان شاء الله الديالوغ كاين على بروبوزيسيون كاين ما استبونا في لا كونفيرونس كي باش تجمع كيف تماكلا فكان ادو غال غاف مسات كاين لي مانوفر كيما زعما الدنيا الناس تبون شنو حامس اشو القرايين ونا شو امك ولا من لي مانوفر كي هضرات كشم داخل نشوال لي كلونا كي رايح حريش وذافونا ستون ريبتور فغانا تسفي نوض جديد وذاف وياكي قبل ليكسيون 2019 اشو القرايين ونكون تمثالينك ودي تورا ميدا خطر ميدا الحاجه مطرحيس ومن بعد تغل تقرح اكل النظام شي بغا غادينا ما ونجمع وتيجي ولا على الترجم دقيقه يشونجي ان سيستيم خطر ارجاز دويز البروغرام دويز افيك موان دو موين
avec plus de 15 ولا ابدي لي شونجمون يكون ما الا اكيد مع كان عسليني التركيه هاد الكلفين هاد ولا غير اين ضروري نزمر اختار تكنيا وليش شاف واستعرقنا راه الشغل اني لا في حل خاطر البوبوليزم يلا سي با سيور لو سيستيم كيدنا هكا زوين ما لي كونديسيون ايكونوميك زوين لا فرود تيم اكيد كنت فرحان يبان ناصرين هاد التركيا وبعد كيف الكوشمار الله المستعان. بصح سي بلايده تقعد تهضر شينا في لا كونفيرونس كاين فون جمعه كيف غادي خمس تبونوك دي كيف نقلان داخل البرلمان وكيف شرطينس نوك داني ناك لا سوسيتي سيفين على المجتمع المدني تم زورت كان حامس تنادي يعني نيتي با كونتر يعني ماشي مجال الفكره كاين على دياكين كونفيرونس لوكدو ودافوك انا اسكو فو بوفي كونفيرمي كوم كومايلا يساولاو ندبونا الميتينغ كاين على ريونيون كاع تحضرهم. انا نحضر بالتاكيد انا هكا باش غادي تسيول في الحاجه كان باش غلطه راه تغلط خاطر نكونوا تما كاع انا اين السيستم ولا ما الا الديالوج جينيرال في السيستم نتموت في لي زيليكسيون لا ناتور دو سيستم طبيعه النظام السياسي ياكل دينا يلاقي الديالوج لا شيء ماشي في ان بوان دياوي غادي تغيب امكان في الشعب الرزق انا خاطي نخضع ونحضر وزايد ديالو بيه الحاليه الوضع كدوز في تصاوب الغرز اتقابلين الشعب نخضع لكن سي بالعاده الناند يعني نسقساتنا كذا ذي مطباني كافر الناند يعني تم زرود كان قبل ما نزرا اشو قلنا دفير لا كونفرنس كدي جامي ديف كشرط وحيد يعني شرط دينا كاين الا وقادي شاركنا كذا لا كونفرنس الا قاعدين داخل البرلمان هذه السينا يعني وقاد نقنا دي فارا وقادي وهنا كشمنا كيتفرني قاعدين 4 مايو وقادو وتاعنا راه تمثال تاكي هذا الشرط تاكي يعني يكونوا ماشي ديجا الشرط تاكي ادي منع طاسي كيف انا حضر لا كونفرنس تاكي يكون واسك الشرط تاكي ازمادي اكون يمنع تحضر دي لا كونفرنس ام شرط ما كتفرق مكرا يتزايرون حضرنا راه دي زون كونفرنس تاكي الحاجه وليت واقف هنا خاطر غادي جا نكوني التو بارتيسيباسيون لي زيليكسيون عندنا وري عندنا 10% تمام دونك ديجا التمثيليه لا ريبريزونتاتيفيتي البرلمانيه اللي عندنا 10% دي انسكري لا ليست الكتورال دونك ما نزلت سليكسكليزيون ولا غانا نتفوق الاساس ما الا المشاوره نشاور في الموند اكو دي بارتي بوليتيك même dans les partis politiques, l'élite économique, l'élite au contraire, mais c'est le démarrage arrière. تشاورت ويدي قلنا للبرلمان وزرام كيعدان هذه ويدي قلنا للبرلمان انت لي زاباراي السيستم وكي الدنيا هكا زرام كيعدان وانت عايش ديا وتعيش دونك بين ولا سوال لنا دونك كي الدنيا هكا ديماريش مارش عليها ديجا و ديكسكليزيون نعيا لك دونك في المومون نشرك تو الموند ماشي في ان بوان كان مادام اسي بالعيد كشاد هضر هذا الى كنشارك تو الموند اقيم كان هذه كيف نتماكلا نزرا تيفراني قاعدين كرا خليها فات كراون وكرا فغانا الشركه تيفراني كرا وغينا الشركه دونك لا سيل دي تي يعني انا لكن حاجين
لا ثورة بيسكت على كل عام كل يسار على كل حال سي بلاد الوقت لو الوقت كل يسار توا ما غنيش عن المخالفة بصح ثورة تعدلت ثرانين فانت لي ريزولتا ثورة اشو الفيتور لا سيل دي تي كي شو دازك لا سيل دي تي هضره مازالت لا سيل دي تي مازالت ملالم مازالت مشاورة مازالت تهضر مكارا ونا كل ثورة يقدرش الجاي ناس ولا شي الاتصال ثورة بصح ولاش مي يعني ماشي بغا الدنيا ديجا اسميد المنان سي ان سين دو بون سونتي مع لا كلاس بوليتيك المنانات مشاور فين يعني تمول فين الحنان تموت دونك الى قارنت شي منا بلي سي ان سين بون سونتي ماشي نخمم بالنا بلي ود المنانه راه بلي مخالف الحاجه الا غني كيف داخل نشوف بلي المنانه نوضح تصل الحوايج كيف دونك قالت لك المؤلف تجرات الحاجه الزياده ديال لا في بوليتيك وبعد تورا صح غاسو المنانه راه دود ليزيليكسيون بريزيدونسيال ديسي مام عامين دونك تصل الحوايج مزيان نخدم فيه يعني كنا هذه حماس مازال تم ما سيل دي مازال تفد الزمار او سنغال ديال الحون الزمار مد ملالم وكذا مشاور مودي كيف انا كيما نقولوا حضرنا الانتخابات قاعدان نورمال انا من اللي يزن وانا خرج يزن ونساعي تعداو في الديوان نساعه لهم نتمون نسعى لهم السيستميه اذا قال يتبدل يحكم سي با نورمال حاشا للجزائر اذا قال اما المنهان وكانوا يغفروا زينهم كانوا خسرت دونك بالحاجه لها ماشي يكون كان اكو تموت رزاق دونك يكونوا نستكمل من الناقرنا ماذا بينا أنا في الحج مقرن معنا. أنا منين فطرت الحوايج. إن شاء الله. إن شاء الله بين لوك الجزائريين تمسكنا الناس سيف لان مول شغالي فاس تما غادي نحمس فين انك حداد وسنكنا هضرت فلاس الطاسه تقت فلاس في العلاقات ديال حداد وكذا لوكدو الحكومه مرتنازره كمان تكبنت الحداد ساعه تصي شونتي استخدام دي ميلي الجزائريين هضره ثالوف تاكينا تمساتي كذا غير حداد وكذا لوك تبون سوتوميتي دي شوف هكا سي لا صال سي سكور فازاكي باش سي لي كولاكي باش يحضر لكن كي سوا اكش ما علاقه دي فحد سي لي كولاكي هضره تي كذاكي سي ذي تيم زوره قبل ما لا حدا ديكز ما تكس كومبليتمون سي لا سين بوليتيك نريد حدد مزمن سكتن كومبليتمون في لا سين بوليتيك تبريبارين يعني باش تكسنا كل خاطر بالك ماشي سما شو توراك شيني اون طونك حمس يعني ثالوف تاكي كان غير حمس وكذا غير تبون وكذا حداد زار حداد صافي يدير هاد يغالرهم كامل صافي يدير اكيد لا كاتورا سي با نورمال يعني موا اكيد لا كا مقبل زعما ديجا امشي قبض عندي قبض وامشي قوسي زوران لا بريزيدونس عندي قوسي زوران ايوا غالي يهدر في الجيش ايوا كل كان يسعى غضر وي سي با نورمال عندك الحاج يغال اي نورمال دونك اي نا با مو البوليتيك خاطر يخلا سي باسكو يخلا وري غير شتيه وري خد شتيه يحكم يخدم يسنوني مين يستنى وين دونك زين قدام افو قدام نورمال دونك عندها ديوغال عندي اللحم سي نورمال دونك هذه تواحد هذه تواحد خاطر اتصل الحوايج سي با نورمال هو ديوغال هذو كامل ديوغال سي ليليت ايكونوميك وبس والله إن ريان افوار بالبوليتيك تلميذك السيف العيد بالهول يعطيك الصحة تلميذ تمقلط وكذا يوم ضبان حمس سيتي زوزو يعطيك الصحة مثل هذوك هذا داغد مثلا كلام كبير وكذا ذا مغناس ذا نغمس محتي ذا نغمس لي ليبرتي سيل زي ثمانية عطاسي كلمة زوف لك والسلام عليكم
أزول فلاوي مساء الخير. مساء الخير سي كريم زراغ اشارتي كدك شنو دوك ناغا يعني كتيني بارمي فوزيتي بارمي لي بيسيميست يعني يا شو خدمه كودا فو يعني اين ديفانس غورس شنو يعني تسوت افيك دي بانسيت يعني تسمى ضرب بصح اين ضرونا سلاقي اين خدمه كاتب بون اين دينات بون هضره سي اون رupture est une vraie rupture par rapport à une عدان. Bon, c'est une rupture dans la méthode, c'est-à-dire dans la méthode de travailler. C'est normal, il arrive. Donc, sur le plan symbolique, il est obligé de prendre certaines décisions, d'essayer de changer la manière de gérer, ainsi de suite. Mais est-ce que réellement ça s'inscrit dans une stratégie d'une réorientation de la gouvernance? Parce que fondamentalement, le problème de plusieurs fois, fondamentalement, c'est dans le régime. Donc, c'est-à-dire les actions qui sont en train d'être faites, ça s'inscrit comme toujours dans la logique des rapports de force au sein du régime, au sein du Sérail. Ça veut dire que c'est une nouvelle forme parce qu'on sent quand même, on est en train d'effacer un peu ce qui a été fait par Slel. Et en même temps, il y a un contexte aussi qu'il faut prendre en considération. Il y a une élection en Dazran, Blil Rachid. Ils ont massivement boycotté le vote. Donc forcément, ils sont obligés d'essayer de faire en sorte un peu de rendre cette confiance à la population, surtout qu'il y a des élections locales qui vont arriver. Donc ils sont obligés un peu d'essayer, soi-disant, de changer les méthodes, soi-disant d'essayer de couper avec une mais maintenant, fondamentalement, ça reste toujours dans la logique du régime, c'est-à-dire dans la logique des clans, mais qui ne s'inscrit pas dans une rupture fondamentale. C'est pour faire, mettre en place les mécanismes d'une véritable démocratie, d'un changement radical. لا سي مثلا كريم لا سوبسيرفاتور قرنا يتموت ناغ سي 62 من لا فان 90 الديبي دو 2000 يافي العسكر كي جيري تو نونيكس الحياه تموت الناس لي كلشي وما عاد فان دي نوتر كاتيجوري لي زوم دافير وقال ناس انا صوردي فدانا الشملي مارس ديال الساسيت فدانو هني ايزون دو لانفلونس دي لوبي les décisions d'avant, il est en train de recentrer sa politique. Les hommes d'affaires qui vont venir كنسون نتولي حداد نتولي بوشوارب تمثل تاكي يعني on est en train de revenir en arrière. Non, je ne sais pas. Non. Personnellement, c'est les hommes d'affaires qui veulent remettre à leur place. C'est beaucoup plus l'image parce que il tire des conclusions par rapport au vote à Dan. Il y a des images de personnes, de personnalités qui sont liées à, si tu veux, à la situation, qui sont liées à l'échec. Donc nous, forcément, sur le plan symbolique, il a couillé les visages divins qui ont porté aux yeux de la population qui représente le chèque, il a que la circulation. Mais ça ne veut pas dire que ils ne sont pas toujours associés à la décision. Il n'y a pas d'autres qui vont participer parce que la force de l'argent, elle est apparue, il a toujours existé, même dans les années 90, même dans les années... يعني مثلا كانوا كبير بعض النظر يعني لا ترى دافوي دون امبورطونس سو ريزولتا لي زيليكسيون زرا 62 يعني عطاسي دي قارن على كل حال كوم كوا فوتين عقيم ديجا لي ديسيزيون زون بريز لي لايف هذه حكمت موت ils sont choisis يعني تقرض بالك لو ريزولتا كاع عندنا il va influencer la politique تمورتنا الغاشي فوتانا ترى زمر هذا ان شونجمون في مسألة تاكي. Non, contrairement à ce qu'on peut penser, le fait que la population ne participe pas à la vie politique. Attention, parce que ce silence, cette démission, ça ne veut pas dire complètement. C'est-à-dire, ça peut constituer pour eux, c'est un volcan qui est en train de dormir. Plutôt, c'est un volcan qui est en sommeil.
Donc, ça ne veut pas dire qu'ils ne prennent pas en considération Nadachou. C'est vrai qu'il y a le fait accompli quand il s'agit de vote Nadachou, mais c'était dans une situation d'aisance. Ils avaient les moyens de. C'est-à-dire, ils d'acheter avaient la paix sociale. l'attitude. Mais dans la situation de crise, je crois qu'ils ont ce luxe de ne pas faire attention. C'est-à-dire quand même à l'opinion parce que à tout moment la situation risque de c'est un cauchemar. Nous d'ailleurs avec les incendies vous avez qu'à remarquer le défilé les ministres qui seront ces jours-ci en Kabylie. Ça ne veut pas dire c'est parce qu'ils ont ce souci quand même ils les ont tellement critiqués sur les réseaux sociaux. Les se sont posé la question sur ces gouvernants qui ont abandonné Tamour. Et c'est qu'ils ils se sont empressés pour essayer de réconforter la population. Ça veut dire qu'au fond, ils ont ce souci parce que le divorce risque d'être fatal pour le régime dans les prochaines années. شد قرش ناس كريم كبيره في الكومونيكي بيزار يعني مزما دينا نفسي لوجي تاعي لا كريتيكي لا عيني خدم تبونا في حداد ميكينا سوفرونسي لي كولاغين سوبيريور لا سيكوريتي سوسيال باش هذيك شما تبون ايزون كريتيكا ولكن وكيل بو مناسي مام لو باكت ناسيونال ايكونوميك يخدمون وكذا ذافو شد هذه الفرات كاين هذه الكومونيكي. Non, je vous l'ai dit tout à l'heure, pour moi ça s'inscrit dans la logique de la guerre des clans. Dans le communiqué, il le suggère. D'abord, il menace. C'est-à-dire, il menace qu'ils vont remettre en cause, le pacte économique et social nigérien. Or, dans le pacte économique et social, c'est qu'il faut rappeler les syndicats représentatifs, mais c'est beaucoup plus, ça concerne les patrons. Ça veut dire qu'ils peuvent, soi-disant, mettre des bâtons dans les roues à Tebboune, ainsi de suite. Donc, c'est une façon de lui faire de la pression. En même temps, il rappelle que, soi-disant, ils n'ont de compte à rendre qu'au président de la République. Ça veut dire que, mais façon de dire Tebboune, ici. Mais encore une fois, ce n'est pas dans l'intérêt, personnellement, c'est pas dans l'intérêt ni de l'Algérie, ni des Algériens, parce que ça s'inscrit uniquement dans les rapports de force, dans la guerre des clans en ce moment, parce qu'ils préparent la succession. Donc, on dirait qui est en train de tirer les ficelles, et pourquoi donc, oui, pour les mettre, c'est-à-dire ils sont en train de balayer le terrain pour quelques candidatures, pour un 5e mandat. Est-ce qu'on peut s'attendre على قرقات سؤال تيمغور ديالو السنه قد الحون قبل 2019 ابسوليومون تيمغور مليح سورتو ما الا تقيم لا كريز يدري منو ساينا لي مويان pour c'est-à-dire pour vendre la paix sociale, pour acheter la paix sociale, pour maintenir les SMIC, ça risque de donner lieu à des bagarres encore plus importantes. بالك تمثلنا نجم مثلا كلام كبير هذا هضره في الكونفرنس كي انا الديالوغي كي تبونا بروبوزينا كترجعوا كان ما استبد في لقاء سني فلاس بصح لا ميم تيت كونديسيون يعني مازال الناس تيت كونديسيون انك لقى الحضران كان وقادي حضران وقادي لا يعني البرلمان هذا السينا بلوس لا سوسيتي سيفيل شدنا يعني ان ديالوغ qui exclut مازال 80% de ceux qui n'ont pas voté. Et justement, encore une fois, ils sont dans ils sont dans la stratégie, dans la politique de bricolage, parce que ce qui les intéresserait, c'est une façon de dire en dialogue, on est ouvert, mais en vérité, ils veulent faire partager les partis. C'est-à-dire les décisions qu'ils veulent faire parce que les décisions sont donc à ce cas face à la population les partis politiques mais c'est un piège pour les partis parce que ils les ont pas associés avant ça pour les associer parce que c'est des décisions notamment ils doivent réviser les subventions, ils doivent les transferts sociaux et tout ça.
Et déjà, il y a des partis quand même qui ont déjà annoncé qu'ils vont refuser. Et puis je pense pas, yani, ils vont tous accepter parce que maintenant, il y a des partis aussi qui posent des conditions. Aussi, s'il faut aller au dialogue, il faut parler de toutes les questions. Donc, mais dans la vision du gouvernement, c'est uniquement lié à certaines décisions impopulaires qu'ils veulent prendre. Mais comme vous dites, parce que ça va aggraver la crise et en même temps, ça va les mettre toujours, ils vont accentuer le divorce des chefs. On est dans leur tête qu'ils préparent 2019, donc ils sont obligés d'essayer d'élargir un peu la base politique باش يديروا لنا les partis politiques. اسكي هضر انا نحوها في الديالوج هذه هضروك ديما نيس يعني هذه في مانيس طافله لوك ديما دوكاريس كان Absolument. يزمر الحال il y a de fortes possibilités. إوا كنا دفني ما نسني واحد السن الواحد لا كليون يعني الحاشيه الواحد من هيزون لابيتود هضر الواحد منه سيتادير يعني الا نبدا كاس نفوس. اسكسان قالوك مثلا كان كبير معليش هادو على كونفرنس كي هضر يعني لا كونفرنس تاعي مثلا تخلق مشاكل كاري كيف انا قلت ماكلا نزرا ديجا تفرني قاعدان على كري يعني كومون اون كريز دو لا سيل دي تي ان جروب يروح على لي زيليكسيون حرشنا نيوغاديك شمن فرنا كي ندمم لا سيل دي تي ثمور تورا افيك ان كونفرنس تاعي افيك لي زيليكسيون ديال الحونه زدات هضراني لا سيل دي تي صح تموت مازال كون مسيره ميكا فرناكيز مارون ادوغانا روفري داد ملالون باش السينا دفن افريد النظامي الجزائريين دينا سؤال راسنا مليح باسكو نون سولمون واللي حقنا يعني وكنا دخلنا بوزيسيون كومين جالسين بارابور لي فوتي عدان مي لو فات كازينا مقراني روحي الفوت ويا بقي من راس برات ولا صرا فريمون ديفيسيل وكنا يعني ميم فيزافي دو لوبينيون باسكو وعرفنا كيف قنعني يعني la population sur leur démarche. Bon, mais cela dit, il ne faut pas insulter l'avenir parce que les choses évoluent, les choses changent. Peut-être qu'ils vont trouver les meilleurs mécanismes pour trouver une meilleure formule et de créer un grand rassemblement. Mais ça m'étonnerait parce que les divisions, ils sont... il a pas de se sur un truc de fondamental. Or, c'est-à-dire la méthode de Bouine jusque-là, ça a montré ses limites, donc ça sera vraiment difficile. Ils peuvent trouver, dans les conditions actuelles, il y a une formule qui a un grand rassemblement. ترميتي كاك مثلا كلام كبير يعطيك الصحة وكيك مثلا غدا نغمس ذي ليبرتي سيل زير ثمان مثلا أمكن نسلاي مثلا يعني مازال الشكل مازال اكوكرني يعني فوق خدمه شو خدمه كذا فهم سو تم كي تقان كراي مثلا هادشي من ساينيك وكذا كل ساعه نفوس نسن ذي السيستم قاعدان 62 يعني وارث ريون هذه من اشو تقارنا اشو خدمن بصام كي تقارن كراني نجي الوقت ايم ذا نولي شو زمان خمني ثمرتنا ذا غن يكفر تماكلا يكفر نتسيت نوني ذا تساتيت نوني ذا غن ذا الوقت راه لسه عندي بروبوزيسيون ساعه نفرد نظن اتيت سفانيت مورتناغ دانا ولا انقرو كدنا نتمثلنا تفنني قاعدين 4 مايو دا قريب 80% الزينو حضرنا راه وشاركنا راه دي فرناكي فينالمون زماره ديال الخير وين يساني بوزيسيون كليره كي مالو تحضر الفوت يزمار دي سي ادويه الحاجات مورتنا وين فانا دي فوتين دا زمار دي ساو الصوتيس دونك ان بويكوت فينالمون مورتنا زمار ادوي الحاجه الجزائريين مثلا وكذا ولا انقرو بوهيل بوسكي عندنا اشكراطاش مثلا ديش مساكيك مثلا سعد بخاري وكي تقداش دي سيتي زوج مثلا بالعيد بالهول وكذا يوم تبانو كيف حمس سيل زاير مثلا كريم كبير وكذا نغمس ذي ليبرتي سيل زاير لا نقال سير من في مثلا عمر سعودي وكي لما رانا ستين ديبيوتي انه كيف لا سي دي سي سيل زاير نسيا كان نطاف بالصح تليفون نس يخسي نقال لي وعدنا باش يديروا كذا بصح لا غالب تليفون يخسي لا قدرت قالت مثلا سنود دينا قيمه كان انا 4 تكون صحه
إما يتقيموا كذا قبل على ربي والسلام عليكم.